هلا والله حبايبي الحلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد على قناتي Go On For You. بعد التحية والسلام، موضوع الفيديو اليوم مثل ما موضح لكم سبب انقطاعي عن البث المباشر باليوتيوب. اول شي، ما كانت غايتي انه ابث العاب على قناتي لسببين. السبب الاول، بحكم عملي ووقت الضيق ما قدرت انزل فيديوهات على القناة. ثاني شي، لان كنت احب من العب اي لعبة اشاركها ويا اصدقائي او ويا الناس المقربين الي، هاي بالعادة طبعا. وهذا ما يعني انه انقطعت عن عالم الالعاب، بس من وهيج راح تبدون تشوفون gameplay للالعاب متنوعة، بس راح يكون قصير، اي معنى مقطع راح ينزل مدة 20 دقيقة، ربع ساعة، زين، على شكل سلسلة اذا حبيتوا، او مراجعة للعبة لعبة ثانية، وشنو اخر تحديث بالالعاب اذا على منصة ستيم او على منصات الباقية، او مراجعة المطورين وارائهم بخصوص الالعاب. زين، هسه تبدون تسألون: جاب الچلاق على الدولمة؟ ها طبعا المثل العراقي عندنا، اي بمعنى شنو الرباط بين المجال التقني ومجال الالعاب؟ المجال التقني هي كانت هواية عندي من كنت انا صغير، احب افسخ الاجهزة مثل ال Play كان عندي، مثل joystick. زائدا كنت احب ادور اذا كانت عندي مشكلة بال software باللابتوب اللي عندي او بالاجهزة كنت او بسرعة من الالكترونيات، كنت احب ادور او برامج شلون القى الحلول مالتها بالانترنت، او اقوم ادور سبب المشكلة وحدة. زين، وزائدا كنت احب اني اتابع شكو اخر تحديث باخبار بصورة عامة على مجال الالكترونيات، بأول بأول كنت اتابعها. وهسه حبيت امزج بين اكثر من مجالين احبهم بقناتي على اليوتيوب. لهنا الفيديو انتهى. لا تنسون دعم المقطع بال like وال comment، واذا ما مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة مالتي على اليوتيوب. احب اشكركم مشاهدتكم للفيديو اول شي، وثاني شي اعرف اني طولت عليكم بالحكي، بس اللي يدخل القناة راح يعرف شنو محتوى القناة الاساسي. اشوفكم فيديو ثاني وبقى ثاني، مع السلامة.